خالي نجار يكون خايتوق مسجد يسرحي مسجد يسرحينا لهم دي مشروع تول إلهم لهم بعلم لنا تقولوا مسجد يكون لهم تام الله أكبر لا ولا يوم أو سجد الناس رب شوم لا يقولوا له سلا زراب شاسي إذا أرتدوكسين دول وسلا زراب شاس أتكيتهم بمرة جنس كنا جري خان لا ما يوصدوا ولا مسجد دلينا عنا لا بقلم لا دليل يوم همز يوم لحسوا قرآن مزي لفل قرآن مخيد خم بيولنا نيرم العيا أسلم هزدهم قرآن هزدهم تفلطوا شحي 400 قلم لا عامت لا تقمطسي أبين يروحون لكم بزعبة قرآن خزي قرآن مهم زي لفل متحف قدسهم زي لفل تولنا لهم أنحنا بزعبة متحفهم يخون يتحطوا بزعبة متحفهم تايفل متحف قدس تايفل أرتدوكسينا أسلامنا تولو كفيلهم تخاراخرو تسعى عروس ما ليتنا يخوني أبوكسو ملتفت أرى شقر توقعنا توقودينا لولو وقنات جن فتحي يد اليوميو لمن تأيو عامات ولا شبرا لخانا نقر كقورو لخو لسابات تهاليوم بحقي حقاونتي واي يخوم ليترقاقت أنا زي ألو لخو قاوب اللي ترفقين أزي ناين أيو همزة أيو بقى يلي بقى سوين خالي فس فينا تنقرات لو خالي كقادن خال أي نقر حانت ما أرمتاك دل مالتيو قد محزلة جميراني رأيا بوغن إرتراويانسي بزعبا تيان أقسم أول سعيد عاتيس تيان قال مالا الأول بروفايل بمقبار جميرهم نيرهم بتعم يا قري مني ولا حزلسي صيان لدفرة قال مالا لهم لفخاخر له صيان لعلى سلاماي اتو أرتدوكسية ليفل إرتراوي إتمالي حادش حسابات أقادم حاردوا سخاتهم كم أز جميركم مخبر تايمانة تخوينكم سي بقى تقرأي التفتر الشقر لمفح فحسي تيان أعادهم موضوع بتخرستيانكم أعادهم لله بزعوا تحققوا بايزو واحد أنا قرك نقرأكم للي كل جزء بزعها هايمانة تلا أبتقرأي قد إلى بزليلهم الموضوع إرتراوي بهالتيام لعلي أسلامي لو ما أنتي تمالي خوني أو أقسم تقميتو أشحت عمد ولا مسجد لي ولم الأوت أني حميم ولا مقاورم رحيقم لقاور لأوني رميم نجر جن إرتراواني نبهلتي حزي نجرت كقاددو صيون ما بقى قيح مسمر أمحر لها مجمرم إساتم دي خوني يوم صيون لا تدفرت سوقيني بلي إيلو بروباغندا لا صاروحني رم طرنت مستجمرة صيون لا فرسة زخل لا سب لا تحرده هج ما سكبرنا ويا ولا يدم يتبعوان على يوم نيرم سجمر خبز عبال أب تقرأي التجمرة نقرسي بتحاد وقن توم مسلم أو تقرأي فتحسي إنا إلى بلا يتبعوان تغيرهم مسانا ياهم تودو مسانا ياهم تشقرهم تودو يوم تفلتي خروزي للمامات عقد محيزي عد محارو عد عراف تختل وسط يبهلا نيرم تفلتي خي تقاري أخم مسانا تشقرهم فتحون حنا إنا نفتح لكم لأنا يوم نيرنا فتحسي إينام إذا خوينا نايلهم أن حنا بيانسون كوانسي توقعنا تولنا تلوسي استنت أريو كوي ولا يومي حشخون فسافنا إنا نبلنا يا أخمي أوين قبركمي يوم الأول حدق زي ودني حدق زي ودني أنا كل كلكم أنا لا أودني من قيتته أنا أبي يختم لنا اللقاء نا تقراي جونوسايد لا بموبايل رئينا عينا نحن لا تناقرنا نورنا بعين غيرنا نورنا ينقر يلي أو سوشيال ميديا رئينا نناقر لنا عندي حرزنا قسم حشاتي تولنا لهم زغد محيز بالسوشيال ميديا البتن لنا برا لا تقراي قندلس أودني من قيتته نحطت اللي كحتات ويخا أودني السخاتهم لنا يخاتم تخون تلو رؤوهم أي رؤوهم حقيو نخالي سبح ما كنونو هنا عنا تيزي فتحي ندلي أنا لو نخمسي فتحاويان خونو مجمرة سلا فتحو تعيو نهاي ما نتشقر يقول تاسو عندنا السؤال خاود دان نسأل خاصة بزاف ما تسالك لك هذا حسن مجمرة أوردي الذي يزر لي ولا تحت أورديو دونكورو روزي يزر أورديو واو ثلاثة شحادق خا فين شدش نشعي هاللي خا ثلاثة شحادق خاسي ولا شدش نشع تاريخ هاللي خا بزعبة تاريخ خلنا ننقاقر لنا نحنا بزعبة فتحينا نوقع لنا بزعبة فتحي سي حدث سي بزعبة مسجد سروح الله أي تسروح الله يخوني لولاكم الله أنا توقعت لك روزينا وقصة خباست خاخ اليوم أورديو
أورديهم كلهم هم بحدشاتنا ويورديهم بقى أوريدو أنا دبل لكم ناير إيتا يكون أقرأكم أنا زي فتحي دليات لكم تلخون روزين عمي أتزغل عمي يا منين يا اوكي قصل مو كبرم تود امو كاوكو نقصل كوينا نينا كوينا تود كيبل يلنا قرلا وا كيبي انا ما تقعدوا يمثلني أنا دخليكو يمثلني حسب يدري إنه دحنا شو قصل ما تفكر كاو دحنا قصل ياي أنا ناوى عليه حسابي لعمة اللخو أوكي تفلتوا اللخو وحطويت نايخم قدعيو أنا قل لكم اللخو حدث توقع فتح سيناتي لك فتحي بحقي حقاونتي غاتر رقاقص اللهم بي بهايمانت غيرها بإسلا غيرها بهويتا غيرها اللي فتح نقر يلي 4 نتل خال أي نقر أو نير خدخي أو سمع خدخي تولن اللخم أن حنا لا تقالسنا نبرنا أو نيرنا تقرأ فينا يخونا يتقالسنا بلرأنا يا أمرنا مزينا بحنقولنا حسيبنا بأندمتنا قليتنا إنا تقالسنا خاصة أنا يخوم تخون تلو ريخ دخي إذا تمالي مو تقرأ لنا مرة ما تماتوا لكم تلو اسم حق أمديو أبي دري بفيديو كو يريا سبات كو يوم يلومني أوكي أنا فتح دلائي تسكع الخون خدرس توم مسلام زيوم زم سبات زيوم تبدلنا تيلو فتحي كوغني كولن يومينا نملنا نمتاهم تعقرقرو قاو حليفو بزعبا مسجد بزعبا أوكسم مسجد نسرحينا لبن نقر تهليلا حتى زي قد محمش عمل تفلت إغرازي للي ما سعد هندي قصقصا غيرنا له للي زمن يالتبها عد عرب لنا مرا مسجد نسرحينا لا بلا هندي لا تموقتنا لحضرنا نيرنا أنا تذكري خي أنا كل زي لبلان حتى محتاجو حادثة حاتياتكو غني خي نعمل سي حماق مينا حتى حماق يلا يدبن ترديكم حاتيتم دوزم ساعت زيام ملسي ليخون تخويننا ليخون لمخنيات تأمنوا لخون تخويننا لخون لمخنيات تأمنوا مرة عتنتي أنا ماذا زياجين لا بيخم تخدوا لهم سخاتهم أنا حنا 9.5% هنا سخاتهم 5% يخم يتسوى أخومي أنا حنا إنا مويتنا بعد